100000. السلام عليكم، ça va اخويا؟ لاباس؟ سطيحه. اخويا لقيتها طايحة هنا قدامك. ما خلاتش. اخويا. سطيحه. لقيتها طايحه. تاعك ولا سطيحه؟ لقيتها طايحه. ايه. اه، لقيتها طايحة اخويا. صح. هنا، شوف شوف، لقيتها هنا. ما تعرفش شنو طاحت، ما طاحت. كش واحد طاحت له. نديروا حاجة اخويا لازم، من فضلك اذا ما روح. من فضلك خويا. سامحني اه. ولا درتها بالعاني؟ لا لا اخويا. كيف درتها بالعاني؟ قول لي، قول لي، معليش، قول لي، شوف. معليش تمد لي 50000 بك، راني محتاج ونعطيك 50000. انت بغيت تديها كاع ديها، شوف نقول لك انا. والله غير سالي. ها والله راس. ربي يحفظك يا تمدها لي complet. ها بغيت تديها ديها. ولو كان يجي مولاها اخويا العزيز. هذاك هي المشكل هذا. إيه. هو الجاس، والله ماني عارف واش تكمشهم وذاك دايرها بالعاني، شنو نقول لك انا، ما عندي ما. علاش نديرها بالعاني اخويا معكم؟ لا لا، احنا قلنا مثال. لا لا. هذه خويا. أبسط مثال، خويا. أبسط شوف، انا مثال. لقيتها قدامك يعني. ايه. من باب الاحترام انا نسقسيك est-ce que نقدر نديرها. سقسيت انا، شو قلت؟ انا قلت لك جاوز الجاس صح. ان شاء الله تبارك الله. والله ماني عارف. دقيقة دقيقة دقيقة. ما انا قلت لك باش ما نديرش مشاكل لخويا برك، هذا ما كان. اذا تقدر تما تمد لي 50. المشكل. بصح علاش تقول لي بغيت تما؟ تديها كاع، بغيت تديها كاع. ولو كان يدير لك مشكل يا اخويا، خفت انا ما يجي عندي مولاها. مشكل. ما عندي مالي مشكل. زعما يجي مولاها ويقول لك طاحت لي 100000 ولا، فهمتني واش حبيت نقول هذاك لك؟ الضمير هو اللي يحاسب. كيف اخويا؟ الضمير هو اللي يحاسب. ضمير انا ولا ضمير؟ الضمير هو اللي يحاسب، ماشي ضميري انا. انا من عندي ما طاحتليش. يا اخو تحب نصراحة، شوف. انا ما طاحتليش. لا لا، ماشي انت، انا لقيتها من جهة اليمنى تسمى. هذا شوف، هو جاوز الشاشة كنت الدخان عندي اربعه، بصح مانيش عارف. اذا جا عندك بك من فضلك قل له، اذا سقساك قل له ما شفتش، ما طاحت لك ما والو، هذا ما كان. انا باش نروح ضميري مهنيني. بصحتك. صح. بصحتك، شنو نقول لك انا؟ شنو نقول لك انا؟ انا خلاص يا اخو، وانت ضميرك يهنيك كي توقف معايا في حاجة كيما هذه. ما نقدرش نقول لك يهنيني ما يهنينيش، هذيك بينك وبين ربي. قول لي حاجه، مركلي. والله مرك لك. مركلي على مرك، وانا مركلي مركلي. مركت وما مركتش. مركت لي بلي تما كنت نقصر ولا مركت لي بلي انا صانع محتوى ومضاري نديرها؟ فرقت لك la faute تاعك، قلت لك la faute تاعك. ربي يحفظك يا والله ربي قلت la faute يحفظك. تاعك. اول مرة نجي المليان. الله جيت يبارك. لعندك يا اخويا. الله شوف. يبارك يا الناس. والله غير والله شرف لي. نتبع les vidéos، نتبع. ربي يحفظك خويا، والله غير شرف لي كيش تبع وقلت la faute تاعك. ربي يحفظك. والله يا la faute تاعك قلتها مليح مليح. ربي يحفظك خويا، معليش يا خويا، شوف. في الفيديو تاعك تا واحد الطفلة مسكينه، درت لها فيديو عجبني، تاع الطفلة وتاع الطفل تاع اللي بها مشوار، اذا مانيش غلط. Exactement، صح. الطفلة هذيك مسكينه وقيلا شو كانت واقفة ولا ماني عارف، المهم واقفة، انت قلت لها طاحتك من النابه، قلت لك لا لا، شو قلت لها؟ تاع الماء، تاع الماء. تاع الماء. طلعتي لك اعطيني قرعه ماني عطشان. وقالت لك تحب نفطرك عندي، نفطرك عندي وقيلا. اه هذيك، لا لا، هذيك اللي قلت لها راني جيعان، خلصي لي حاجه. صح. كاين مضال يجوز معاه، ربي يحفظك.